أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. يا بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المزمل قم. الله أكبر. الله أكبر. ما شاء الله. قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه
بسم الله الرحمن الرحيم يا قم الليل إلا قليلا نصفه أو ينقص منه قليلا يا أيها المزمل قم ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. حياك الله حياك الله. قم الليل إلا قليلا قم إنا سنلقي عليك
واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا ما شاء الله. وتتخذ وكيلا
Takbir. Hormati Quran. Hari Idris Asim Sahib. Hari Muhammad Ghufran Sahib. Rae Pakistan. Rae Pakistan. رب المشرق والمغرب واصبر على ما يقولون واهجرهم ما شاء الله. رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو رب المشرق والمغرب لا اصبر على